السلام عليكم متابعين محلات صفار. قاعد توفرت عندنا اليوم الطوافة الصغيرة الخارجية اللي ترى من الاسطولة مال الطير. عندنا قلنا موجودة الطوافة الدبل، هسه اجت الطوافة الصغيرة اللي ترم على جميع الاسطولة. هذا نموذج من الاسطولة، يرم على كل سطح، المربع يرم على الدائري، على اكبر ماكو اي اشكال. هذا الشد مالته، طريقة الشد اخوان بمناسبة السطح لازم تخلي فتحة من فوق، لازم حتى يداور المي. سعر الطوافة الجملة 750 اخوان، سعر الطوافة 750 دينار، المفرد بلف. عنوان المحل بغداد الجديدة، سوق الطيور. بالنسبة اللي وصانا على عنوان المحل.